بارك الله فيك. الله يسلمك خويا. كيف محمد؟ يعطيك الصحة، الله يعاونكم. السلام عليكم. غير الطوبة اللي فيها، والله العظيم. خالتي الله يعاونكم خالتي. ليا رانا في الكوليرا، رانا في الزبل، رانا في الطوبات، رانا في الزبل، نكوينا نكوينا. شوفوا الحالتنا كيف راهي دايرة، تقولوا الكوليرا، هاي هنا الكوليرا عندنا. الطفل هذا الصغير لا كنت تشوفوا فيه البارح نحيت من تحته الحنش هذا، لا كنت تشوفوا فيه وصد قدامك حنوني، وصبنا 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 حنوني، قول لهم قول لهم وصبنا، قول لهم قول لهم على حنش، قول لهم قول لهم على الحنش، قول لهم حنوني، قول لهم وصلت، قول حنوني صبناه، جبتوه من تحته. في الليل نباتوا حيين وفي النهار نرقدوا، في الليل نباتوا عساسين على الذراري وفي النهار نرقدوا. يا السلطات المحلية شوفوا حالتنا برك كيف راهي دايرة. الله يحفظكم والله يستركم، راكم تقولوا نجوا مع الحق، رحلونا ديرونا حل. شوفوا الكوليرا اللي رانا ساكنين فيها، ولادنا يوميا السبيطارات، يوميا السبيطارات في الليل وفي النهار. يا سلطات المحلية ديروا لنا حل. هنايا كيما راكم تشوفوا بن عاشور كاع القنطرة، ماذا بكم ترحلونا خاطر زفنينا منا خلاص، عيينا من هذه الميزيريه، الامراض المتنقله، كاين بزاف صوالح هنا يصراو بزاف، لازمكم ترحلونا منا. نطلبوا من السلطات هذوما كاع يرحلونا منا، ان شاء الله تعيشوا، ربي يحفظكم. عليا شو ساكن وامراض ومرض وميكروب وشو ساكن، حبيت نهضر انا لا غالب عليا، انا مش نهضر خلاص اللي هو بقى معمر خلاص.